قصة مغامرات الأصدقاء في الغابة السحرية، رحلة التعاون والشجاعة. مرحبا أعزائنا المتابعين، أهلا بكم في عالم الحكايات الممتع، حيث نأخذكم اليوم إلى رحلة لا تنسى مليئة بالمغامرات الشيقة والإثارة المذهلة، مع قصة تحمل عنوان الرحلة المدهشة للأصدقاء في أعماق الغابة السحرية. قصة تجمع بين الخيال والحكمة، لتبحروا معنا في مغامرة مشوقة تنبض بالحكمة والإلهام. قبل أن نبدأ، ندعوكم لدعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتكونوا أول من يستمتع بقصصنا الشيقة. ولا تنسوا أن دعمكم هو وقود إبداعنا، فنحن نقدم هذه القصص لنرسم البسمة على وجوهكم ونشعل خيالكم بمغامرات مدهشة. وإذا أحببتم هذه القصة، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب ومشاركتها مع أصدقائكم وترك آرائكم المميزة في التعليقات. كل دعم منكم يدفعنا لمواصلة تقديم المزيد من القصص الرائعة. والآن اربطوا الأحزمة واستعدوا للسفر إلى زمن قديم، حيث كان يا ما كان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان، في واد جميل تحيط به الجبال وتتناثر فيه الأشجار الباسقة. تبدأ حكايتنا مع رامي الغزال الفضولي ومازن الدب الشجاع. ماذا سيحدث؟ لنكتشف معا. كان يا ما كان في قديم الزمان، كان هناك واد جميل تحيط به الجبال وتتناثر فيه الأشجار الباسقة. في هذا الوادي تعيش مجموعة متنوعة من الحيوانات بسلام. في يوم من الأيام، وبينما كانت الشمس تلقي أشعتها الذهبية على الأرض، ظهر غزال صغير يدعى رامي. كان رامي فضولياً وشجاعاً، لكنه أحياناً يسبب المتاعب بسبب حبه للاستكشاف. ذات صباح، بينما كان رامي يتجول بالقرب من النهر، لاحظ حيواناً لم يره من قبل. كان دب صغير يدعى مازن. اقترب رامي بحذر وقال: مرحباً، أنا رامي، من أنت؟ أجاب الدب بابتسامة خجولة: أنا مازن، انتقلت للتو إلى هذا الوادي مع عائلتي. قال رامي بحماس: مرحبا بك، هل ترغب في القيام بجولة في الوادي؟ يمكنني أن أريك كل شيء. وافق مازن بسعادة، وانطلق الاثنان معا لاستكشاف الغابة المحيطة. بينما كانا يسيران، صادفا سنجابا سريع الحركة يدعى زينة. كانت زينة ذكية وماهرة في جمع الطعام. انضمت زينة إلى رامي ومازن بعدما سمعت عن جولتهما، ثم التقوا بطائر ملون يدعى شادي. كان شادي مغنيا بارعا، وله صوت يسحر كل من يسمعه. قال شادي: ما رأيكم أن أرافقكم؟ يمكنني أن أغني لكم أثناء رحلتكم. أجاب الجميع بحماس: بالطبع، ستكون الرحلة ممتعة أكثر معك. بينما كانوا يسيرون، لاحظت زينة شيئا غريبا. كانت هناك شجرة ضخمة تتوهج بضوء خافت وتصدر أصواتا وكأنها تهمس. اقترب الأصدقاء بحذر، وفجأة ظهرت أمامهم بوابة صغيرة في جذع الشجرة. قال رامي: ما هذا؟ هل نفتحها؟ قال مازن بتردد: قد يكون ذلك خطيرا. لكن شادي قال بصوت مطمئن: لنكتشف الأمر معا، نحن فريق واحد. فتحوا البوابة ودخلوا ليجدوا أنفسهم في غابة سحرية لا مثيل لها، حيث تتشابك الأشجار العملاقة بأوراقها المضيئة التي تشبه الأحجار الكريمة،
وتمتلئ السماء بفراشات متلألئة بألوان قوس قزح. على الأرض هذا المياه الفيروزية التي تعكس وهج النباتات الغريبة، بينما تتجول مخلوقات عجيبة بأشكال وألوان لم يروها من قبل، تصدر أصواتاً موسيقية عذبة وكأنها ترحب بالزائرين. رحبت بهم فراشة عملاقة قائلة: مرحباً أيها الزوار، هذه هي الغابة السحرية، ولكن عليكم الحذر، هناك تحديات يجب أن تواجهوها لتخرجوا بسلام. أخبرتهم الفراشة عن 3 تحديات: عبور النهر المتلاطم، وحل لغز الأشجار المتكلمة، والوصول إلى كهف الزمن. عندما وصلوا إلى النهر وجدوا الجسر محطماً. قال شادي: يمكنني الطيران وأخذ الحبال من الضفة الأخرى. عمل الفريق معاً لربط الحبال وصنع جسر مؤقت، وتمكنوا من عبور النهر. ترى في منتصف الطريق واجهوا أشجاراً تتحدث بلغز: أنا الشيء الذي لا يمكنك لمسه، لكنك تشعر به دائماً، ما أنا؟ فكرت زينة بسرعة وأجابت: الهواء. ابتسمت الأشجار وفتحت لهم الطريق. وصلوا إلى كهف الزمن الذي كان مليئاً بالساعة الرملية. قال الكهف: اختاروا ساعة واحدة، ولكن احذروا، فاختياركم يحدد مصيركم. فكر مازن وقال: لنختر الساعة ذات الرمل الذهبي، فهي ترمز إلى الأمل. عندما اختاروها فتحت بوابة كبيرة أعادتهم إلى واديهم. عندما عاد الأصدقاء إلى الوادي اكتشفوا أن اختيارهم للساعة الرملية الذهبية جلب السعادة والنماء للوادي. أصبحت الأرض أكثر خضرة، وعاد النهر أكثر صفاءً. اجتمع سكان الوادي ليحتفلوا بعودة الأصدقاء، وشكرهم الجميع على شجاعتهم وتعاونهم. الدرس المستفاد: قال رامي: تعلمت أن التعاون يجعلنا أقوى. وأضاف مازن: وأن الشجاعة لا تعني المغامرة وحدك، بل الاعتماد على أصدقائك. واختتمت زينة: وأن الذكاء وسرعة البديهة تساعداننا على تخطي العقبات. أما شادي فقال مبتسماً: والأهم أن نغني معاً لننشر السعادة. وهكذا يا أعزائي تنتهي حكايتنا اليوم، التي حملت في طياتها حكمة عظيمة وعبرة جميلة. ما هي القيم التي تعلمتموها من هذه الحكاية؟ شاركونا آراءكم وتوقعاتكم لما قد تحمله مغامرتنا القادمة. لقد تعلمنا معا أن التعاون والشجاعة والذكاء هي مفاتيح النجاح، وأن المغامرات تكون أجمل حين نخوضها مع الأصدقاء. تذكروا دائماً أن وراء كل تحد فرصة للتعلم، وأن العمل الجماعي هو سر القوة. إلى هنا تنتهي رحلتنا اليوم، ونلقاكم قريباً في قصة جديدة ومشوقة تحمل في طياتها معاني رائعة ودروساً ملهمة. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وترك تعليقاتكم وآرائكم الجميلة. إلى اللقاء يا أحبائي، ودمتم في أمان الله. الشاعر والكاتب القصصي أحمد هيكل.